حماة، الحقائب ال50 المقدمة من جمعية سوريا للإغاثة والتنمية. وهي هو عم يأذن المغرب كمان عشان نلحق نرجع. هي أول وحدة كاملة. إيه. شوف الثانية كمان، هي كل الأغراض فيها، حطينا هون. فرجيني السحابة. ايه. كل شيء بقلبها. إيه. كله مليان. ايه. إيه. نفس الترتيب حاطينه نحن كل المواد. هون حطينا السرنجات بالطرف الثاني، وهون في سرنجات، هاي قصاصة، وهي هي عرغانة. وهي 16، وهي 17. هون تحت. هلا هون ما هيك. ايه يلا. هاي 18 وهي 19، كله كامل. ايه. 19. okay. هاي 20. ايه. هاي 21. ايه. هاي 22. 23. هاي 24. وهي 25، عشان نلحق بس نرجع على الدار. ايه. ما نتشنطط بالطرقات. وين؟ يلا اجت تاكسي. يلا ها خلص صور لحتى ال50، هات قص لي اياها، اعمل هيك. يا على 50، على 50 هي اخر وحده. على 50 اذا بدنا نطالع منها حد سماعة الضغط كله تمام. الله يعطيكم العافية، الله يجزيكم الخير. يلا.